السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ خارج المغرب وداخل المغرب. اليومكم السعديه السعيديه، بغيت نشارك معاكم داكشي ديال رمضان، الاقامة ديال رمضان. الربيع هذا الربيع، هذا ميكات. نتوما عارفين رمضان كيبغي هادشي يوجد ويتحط في الفريغو، وكل نهار بنادم يجبد. هذا اللحم، هذه جلبانه. بسم الله. ميكات. الله يحفظكم والله ينجيكم والله يدخل عليكم هذا رمضان بالصحة وبالخير، واللي ما عندوش الله يوجد. ماما راه ما بغاتش بزز، قلت لها ويلي خليني ندير هادشي ميكات. وهاد الدجاج، الدجاج تا هو ميكات. وهادي البصله، البصله تا هي قالت ما بغاتش، قالت لي ماما دوك شحال وتخيب، قلت لها لا راه كنشوف الناس كيديروها في الفريكو. باقي ديالها كون عاتي تا هو غنعمرو نديرو في ميكات. اتي تا هو نعمرو، بقى الدار نعمر واحد غلاي كبير وندير ندير فماك. ورمضان نجبدو ونسخنو، حيت الناس تما راه عيقوا بهادشي ديال الماك كلشي. واحد السيدة انا ما خليت ما جمدت كلشي، تما الحوايج ديال نهار العيد وجدتهم باش تلبسهم نهار العيد. وعاد وجدت الصابون ثاني. دابا باقا غير مطيشه، يلا غدا غادي نتاين نسلقوها ونطحنوها ولا نديروها غير هكاك حتى هي تطحن ودير في ماكي صافي. هادشي كيسهل على بنادم، يعني الا كنتي باغا ديري الحريره كتنوضي لها نيشان وعاد كديري شهيوات اخرين، كيسهل عليك الوقت وكلشي. ايوا هادشي اللي كاين. باقي في الفريغو الحمص، باقي الفريغو، باقي الحمص هذاك مسالين معاه، الحمص مخلطه مع العدس وداكشي هذاك في الفريغو. ايوا حنا تشاركنا معاكم هادشي تقريبا، راه المغاربة كلهم كيديروا هاد القضية ديال المويكات، العيالات كلهم. ايوا هادشي اللي كاين، وخليو لينا واحد ال like. الله يحفظكم والله ينجيكم والله يدخل عليكم هاد رمضان بالصحة وبالراحه، نتوما وعائلاتكم ووليداتكم ومواتكم وكلشي العائلة ان شاء الله. الله يعملكم ديما تكونوا فرحانين. اللي راكب في الحديد الله يحفظه، واللي في السبيطار مريض الله يشافيه، واللي مات الله يرحمه، والله يدخل علينا هذا رمضان بالصحة وبالسلامه وبالرزق على جميع المسلمين، كل من هو مسلم خارج المغرب وداخل المغرب. انا راضية عليه وانا بغيته يكون ديما صحيح ان شاء الله، والله يشافيه الناس والله يوجد ليهم كل الله يعطيه رزقه، كل عنده على قدر الحال ديالو. كل يلا بالسلامة عليكم، ونتلاقاو في الشهيوات في رمضان ان شاء الله. هذا العشاء طيبته، راه طيبت العشاء وعاد قردت هادشي. بنتي مسكينه جات عندي باش صوبت ليا. شوفوا راه ما كيبانش الكصفه، راه مباشرة راه زوينة. دابا كيبان الصفر مع دايرين الفلاش مع الليل كيبان داكشي صفار وماشي تلتم، اما راه هو راه عليها قردت ليا هادشي وصاوبت ليا وقادت ليا الثلاجة وجابت ليا داكشي اللي صاوبت ليا وقادت ليا الخضرة، قادت ليا اللحم، قادت ليا العطريه، قادت ليا كلشي. الله يفرشها بالرضا ويغطيها به، والله يعطيكم شي نقلات نتوما ديال هاد البنيات الفحلات الحادات اللي كيبغيو والديهم. تتم الله يعطيكم بحال باك وليداتكم وخرجوا. تهلاو في راسكم وتهلاو في راسكم، ورمضان يدخل عليكم بالصحة والسلامة.